عاملين ايه؟ فيديو جديد هنتكلم عن الانسبل مولكيول. ايه هو الانسبل مولكيول؟ ببساطة كده انسبل مولكيول ده عبارة عن بروجكت اتعمل عشان يسهل عملية التستنج. اقدر اعمل بي تيستنج. انا اقدر اعمل بي تيستنج على ايه والايه، يعني ايه التستنج اللي انا ممكن اعمله بالمولكيول ده. انا ممكن اتست كذا انستنس، ممكن اتست كذا اوبريتنج سيستم، ممكن اتست كذا ديستريبيوشن، فيرتشواليزيشن، اي فريم ورك عايز اعمل له تيست، عايز اران تيست سيناريو. فانا بستخدم المولكيول ده عشان اقدر اتست. خلينا نوضح اكتر كده بتست ازاي او اتست ايه. دلوقتي لو افترضنا ان انا عندي في الشركه هنا في مجموعتين من الناس. في مجموعه بتستخدم اوبونتو 18.04 ومجموعة تانية شغالين ب 20.04. وأنا عندي في الشركة عايز أنزل ابلكيشن معين أو انستول أو هنشتغل بفريم ورك معين، وعايز أتأكد إن لما هنعمل انستول أو هنبدأ نشتغل بيه هيرن عند ال 18.04 وهيرن عند الناس اللي عندها 20.04 ومش هيحصل مشاكل. زمان لو انا كنت هعمل الموضوع ده كنت هعمل ايه؟ هاجي عندي كده في الماشين بتاعتي و اروح انزل، اعمل كده ايه، انزل 2 VMs. اوكي، VM1 و VM2، واحدة عليها اوبونتو 18.04 والتانية عليها 20.04، وابدأ انستول مانيولي كل الحاجات اللي انا عايز اعمل لها تيست على التو environments دول. دلوقتي انا مش هعمل كده. انسبل مولكيول سهل علينا الموضوع ده، احنا مش هنعمل كده. احنا هنعمل ايه؟ احنا ممكن نبدأ ب 2 فايلز. كل اللي انا محتاجه 2 فايلز. فايل هيروح يعمل لي create ل الحاجة اللي انا عايزها، وفايل هيروح يديبلوي على الماشينز اللي انا عملت لها create. طيب الماشينز دي ممكن تبقى ايه؟ انا هروح اعمل create الاول. اللي هيعمل لي create ده فايل اسمه molecule.yml. طب molecule.yml ده هيعمل ايه؟ هيروح create ل 2 دوكر image يران 2 containers يعني، او اروح اعمل 2 vagrant machines، الاثنين مختلفين، واحدة 18 وواحدة 20. فاحنا هنبدأ دلوقتي مثلا ب هيروح يعمل لي كده container، تمام، من image 18.04، والتاني هتبقى container running ب 20.04. طيب الديبلوي ده فايل اسمه converge.yml. ايه converge.yml ده؟ يعتبر انسبل بلاي بوك. هحط جواه كل الحاجات اللي انا عايز اعمل لها انستوليشن على التو ماشينز دول. طيب انا دلوقتي بعد ما عملت تيست والتيست ده اتعمل له ران وشغال تمام على التو ماشينز دول، عايز بقى اخلي الناس تنستول الحاجه اللي انا عايز اعمل لها انستوليشن. طبعا مش هروح على كل واحد ولا على كل جهاز اعمل الكلام ده. انا هروح اعمل فايل .sh وهكتب جواه كل الكلام اللي انا كنت كاتبه جوه الكونفرج فايل ده، وعشان يران كل الانستوليشن بنفس الطريقه وبنفس الترتيب ونفس الفيرجنز، ما يبقاش كل واحد عنده فيرجنز مختلفه. هرن السكريبت ده، هبقى اتاكدت ان كل الناس عندها نفس الحاجه. كده اديتكم فكره بسيطه عن ايه هو الانسبل مولكيول. يلا بينا نخش في الجزء العملي. يلا نكمل الجزء العملي مع انسبل مولكيول. انا طبعا هحط البروجكت ده على جيت هاب، فلما تعملوا له كلون هيظهر لكم بالمنظر ده. عندكم readme فايل و requirements.txt وكمان التو فايل هنعمل لهم كرييت مع بعض دلوقتي. الريدمي فايل هيبقى مكتوب فيه كل الستبس اللي انت محتاجها عشان خاطر تشغل مولكيول عندك او تشغل البروجكت ده. requirements.txt ده فايل بيبقى جواه كل الحاجات اللي انت محتاجها عندك عشان خاطر تقدر تنزل مولكيول عندك.
تمام. عشان انزل requirements.txt ده لازم يكون عندي بايثون وبيب. بعد ما انزل بايثون وبيب هاجي هنا انا جوه الدايركتوري هو اللي هو جواه عملت كده ls، هلاقي requirements.txt والreadme فايل، هقول له pip install -r requirements. طبعا انا اوريدي منزل الكلام ده. بعد ما اخلص انا كده جاهز اني استخدم molecule. يلا نبدا الخطوه الثانيه ونكريت المولكيول.yml، وده الفايل اللي هيروح يعمل لنا كريت الدوكر كونتينرز اللي احنا محتاجينهم. هنا كده اوكي. بنبدا الانسبل فايل كده اللي يعمل فايل، وهقول له اول حاجه الدرايفر، وهشرح ايه هو الدرايفر. الدرايفر ده انا كده بقول له انا هستخدم ايه، هبيلد بايه، هل انا هبيلد بدوكر ولا هبيلد بفاجرانت مثلا ولا هعمل بيلد بحاجه تانية. ده اول حاجه الدرايفر، انا بقول له انا هبيلد بايه. وتاني حاجه بلاتفورمز، هقول له هتبيلد ايه اللي انت هتعمل له بيلد. زي ما قلت لكم مثلا عايزين ننزل 2 اوبونتو، واحده 18 وواحده 20. هنجيب اسم الايمج ده منين؟ خلينا نبدا الاول. هقول له هنا بس ان ده نيم، النيم بتاع اول واحده زي ما انا عايز، هنسميها مثلا اوبونتو 18.04، والتانية نيم اوبونتو 20.04. اوكي. عايزين بقى نجيب الايمج اللي احنا هنستخدمها عشان ينزل الاوبونتو ماشينز دول. هاجي هنا كده وهدور على الاوفيشال ايمجز بتاعة الاوبونتو اهو. اوبونتو لو نزلت تحت كده هلاقي هنا ده اوبونتو 18.04 وده 20 وده 21 و14 و16 زي ما انا عايز. انا عايز دلوقتي الاتنين دول بس. تمام. ده كده اسم الايمج، الجزء اللي هنا ده كده اللي هو بعد بايونيك ده اسم الايمج. فانا عايز 18.04، هقول له هنا كده image، طبعا من غير الجزء ده. تمام. وهاجي هنا برضو اخد ده وانزل ده عشان ينزل. اقول له هنا image ومش عايزين الجزء ده. تمام. طيب في حاجة تانية كده هنحطها هنا، النتورك وجروبس، هحطها زي ما هي كده وهنتكلم عليها بعدين. اوكي. طيب متأكد بس ان كل ال indications مظبوطة. تمام. حاجة كمان التست، وهنتكلم برضو ايه هو التست ده. تمام. هحطه كده زي ما هو، هشرح لكم ايه اللي موجود جوه التست ده. اوكي. طيب احنا تقريبا كده كتبنا خلاص المولكيول فايل. خلينا بقى نتكلم عن ايه اللي هيعمله المولكيول فايل ده. دلوقتي انا لما هرن مولكيول تيست، يعني لو عملت كده مولكيول تيست هيروح يرن الجزء اللي تحت ده. ايه الجزء اللي تحت ده بيعمل ايه؟ خلينا نمشي معاه كده واحده واحده. اول حاجه الديبندنسي. الديبندنسي ده هيروح ينستول اي ديبندنسيز موجوده لو في requirements.txt اللي هو ده. lint ده هيتاكد ان السنتكس كلها مكتوبه صح. destroy ده هيروح يدستروي اي left over instances اتعمل لها create قبل كده عشان نبدا من blank state. syntax ده هيران تشيك على البلاي بوك فايل يتاكد انه Ansible هيعرف يعمل له execute. create ده مبني على الدرايفر. لو ده دوكر فهيروح يكريت دوكر كونتينرز، لو ده فاجرانت هيروح يكريت فاجرانت ماشينز.
بريبير ده لو احنا عندنا فايل بلاي بوك بريبير هيروح يرن، طبعا لو ما عندناش هيعمل سكيب. كونفرج ده الفايل التاني اللي احنا هنعمل له كرييت، وده اللي هيبقى جواه الحاجه اللي انت عايز تعمل لها انستول على الماشينز، تعمل لها تيست على التو ماشينز دول. idempotency ده هيميك شور لو انا عملت رن للبلاي بوك ده تاني مفيش حاجه هتتغير. سايد افكت ده برضو لو احنا عندنا بلاي بوك سايد افكت هيعمل له رن، احنا ما عندناش. وفيريفاي برضو هيروح يعمل فيريفاي للانستنس اللي انت عملت لها كرييت. واخر حاجه عندنا ديستروي ده هيروح يريموف كل اللي انت عملت له كرييت وسيت اب دلوقتي. قبل ما نرن التست عايزين نروح نكرييت الفايل التاني اللي هو الكونفرج، وده اللي هيبقى جواه الحاجه اللي انت عايز تعمل لها انستول. احنا هنعمل واحد صغير وبعد كده هنبدا نكبره سوا. خلينا برضو نبدا كده، بعدين نيم converge. الفايل ده هيران على ايه؟ on hosts all، هيران على كل الهوستس. tasks، ودي tasks اللي احنا هنعملها. خلينا نبدأ بحاجة بسيطة جدا ونقول له مثلا اول تاسك روح مثلا اعمل install الابديت، وهخليه ران الكوماند ده apt install updates شوية. اوكي، خلينا نبدأ بالتاسك ده. وهاجي انا وانا واقف في الدايركتوري ده كده هقول له molecule create. هو ليه هنا عمل ايرور؟ عشان خاطر الفايلات دي اللي هي المولكيول والكونفرج لازم يكونوا محطوطين جوه تو فولدرز، مولكيول وديفولت. فخلينا نكريت ده سوا دلوقتي. kdir molecule، وجوه المولكيول نكريت ديفولت، ونرجع تاني و converge.yml نعمل لهم move ل molecule default. لو انا عملت كده دلوقتي تمام، عندي دايركتوري اسمه molecule، وجوه molecule لو عملت كده هلاقي default، وجوه default هلاقي التو فايلز بتوعي. طيب ونرجع بقى باك كده تمام، ونكتب molecule. خلينا نجرب الاول نبدأ بتست. ماشي، نشوف تست ده هيعمل ايه. طيب احنا عندنا هنا غلط، نعمل ده كده، نعمل ده. كويس ان الحاجات دي بتظهر واحنا في الفيديو عشان خاطر لو حصلت معاكم تعرفوا الايرور ده منين. run molecule test هيبدأ يعمل كل الستبس دي كده بالترتيب. ولو قريتوا كده الكلام اللي مكتوب هنا، خلونا نكبر دي شوية ونطلع هنا فوق، هتلاقي هو اول حاجة هيعمل ديستروي لأي حاجة قديمة، كده هيعمل ديليت لكل الكلام ده اهو. هيبدأ يعمل create، نجيب الدوكر images دي ال 18 ودي ال 20. هو ده هيبقى اطول شوية لانه هيعمل كل حاجة، يعني هيروح يكرييت وينستول وبعدين يديستروي. ده اصلا كل حاجة من دول بتعملها لوحدها، يعني ممكن تاخد حسب طبعا الحاجات اللي انت كاتبها، بس اللي احنا كاتبينه ده ماكسيمم يعني دقيقة، يعني اقل من كده كمان. طيب خلينا نبوز هنا ونكمل اول ما يخلص. طيب هو شكله عمل فيلد هنا في الجزء ده، خلينا نشوف عمل فيلد ليه. طيب في حاجة نسيناها هنا. المفروض ده اقول له هنا الايمج ده ubuntu، وهنا كمان هقول له ubuntu نقطتين. تمام،
خلينا كده نكلير docker ps، مفيش حاجة running. خلينا نعمل molecule test. هو هنا فوق عمل missing requirements عشان مش موجود في نفس الدايركتوري، بس هو احنا already عملنا له install، فمش محتاجينه هنا في حاجة. تمام كده بيران اهو كده اهو، شايف ال two machines كده. هو خلاص عمل create. دلوقتي هيران ال converge، هيبدأ يعمل install. طيب التاسك ده اتعمل له failed على ال two machines. لو جينا طلعنا هنا كده هتلاقي اهو failed هنا و failed هنا. اوكي، بعد كده هيبدأ يعمل delete. خلينا برضو نشوف ده عمل احنا المفروض apt update ده شوي. خلينا نعمل كده و docker ps، مفيش حاجة running. تعالوا نرن تاني molecule test كده، بيعمل run للتاسك. تمام، تعمل له install على ال two machines بالاصفر اهو و change it to. تمام، مفيش حاجة failed. بعد كده هيروح يعمل destroy للانستنسز اللي اتعملوا دلوقتي. طيب احنا دلوقتي عملنا تيست بس، خلينا بقى نعمل create. نكتب molecule create. اوكي، دلوقتي هو تمام. لو انا عملت دلوقتي docker ps هلاقي two containers. واحد منهم ده اهو bionic ده اللي هو 18.04 و focal ده اللي هو 20.04. الاتنين دول معمول لهم running. تمام، لو انا عملت دلوقتي بقى molecule converge هيروح يرن التاسك اللي انا كاتبه ده، هيعمل له رن على الاتنين دول. تمام، done، اتعمل رن على ده وعلى ده، الاتنين اتعمل لهم update. طيب خلينا نحط تاسك تاني كده مثلا، ونقول له مثلا عايزين ننزل جيت. اوكي، الدوكيومنتيشن بتاع مولكيول انا هسيبه في الديسكريبشن. ده عليه كل حاجة يا جماعة، لان الطريقة اللي انت تستخدمها هنا عشان خاطر انستول ابلكيشنز معينة او تاد تكست معين جوه فايلات او كده مختلف عن الطريقة، او اسهل برضو من الطريقة اللي احنا متعودين عليها، ان انا اكريت فايل تكست والكلام ده في ليه كومنتس معينة. انا هشير معاكم حاجات دلوقتي، وباقي الحاجات اللي عايز يدور على كومنت معين هيقدر يلاقيه في الدوكيومنتيشن ده. تمام، دلوقتي عايز انزل جيت. تمام، انا دورت عليه من شوية والطريقة بتاعته كده. اقول له نيم، ده التاسك التاني اللي انا عايزه ينزل، install git. تمام، هنستخدم apt عشان ده debian، وهقول له name git بتاع الابليكيشن state present و update. طيب خلينا نران كده molecule converge تاني. الابديتس اوريدي نزلت قبل كده. دلوقتي ده التاسك التاني install git. تمام، اتعمل install git. طيب انا عايزه يكلون بروجكت مثلا من على repository وينزلهولي جوه. عايز اتاكد، عايز اشوف حاجه كده، عايز ادخل جوه الماشينز دي واشوف ان الحاجه دي اتعمل لها كلون. تمام، خلينا الاول نكتب الكوماند بتاع الكلون وبعدين نخش جوه الماشينز، او اقول لكم نخش جوه الماشينز ازاي. انا هخش على جيت هاب دلوقتي، اجيب اي بروجكت من عندي مثلا و نعمل له كلون. عايزين بس حاجه ممكن نشوف ده. تعالوا ناخد ده كده، وهو ده اللي احنا عايزين نعمل له كلون. طبعا هو مش هيتكتب كده، انا بس ايه هستخدمه. تمام، طيب عشان اكلون ريبوزيتوري اول حاجه هنا اقول له طبعا نيم التاسك cloning
كلون ريبو. ده كومنتس برضو من الحاجات اللي بتتكتب ازاي كلون الريبو. في حاجة اسمها built-in.get ansible.built-in.get، فان انا هستخدم get command وهقول له دلوقتي الريبو اللي انا هستخدمها هي دي. اوكي، والديستنيشن بتاعها عايزه يبقى في الروت في الهوم دايركتوري مثلا. خلينا لارافيل اب هنسميه كده. تمام. طيب لو انا عملت كده ران تاني لكونفرج، تمام، هو كده اتعمل له كلون. خلينا نخش نتاكد اذا كان اتعمل له كلون ولا لا جوه الكونتينر. هدخل ازاي جوه الكونتينر؟ بعمل مولكيول لوجن، هيقول لي اسامي الكونتينرز اللي عندي اهم، دول الافيلابل هوستس اللي موجودين. ده اوبونتو 18.04 وده اوبونتو 20.04. طيب انا عايز ادخل جوه 18، فهاخد ده كده زي ما هو، هقول له molecule login -h، ادخل على الهوست ده. انا دلوقتي جوه الكونتينر، عملت ls. تمام، خلينا نخش جوه الروت ls، هلاقي لارافيل اب اللي انا لسه عامل له كلون دلوقتي. تمام. طيب خلينا نتأكد ان هو موجود عند التاني برضو. اوكي، cd root ls laravel app. طيب انا ممكن اعمل ايه تاني؟ طيب دلوقتي مثلا احنا عندنا اهو، يعني لما عملت كده في فايل اسمه bash.rc. تمام، cat.bash.rc. عايز مثلا احط تكست جوه الفايل ده. تمام، هنفترض ان انا هعمل environment بايثون وكده، ومحتاج بلوك اوف تكست كده عايز ادخله جوه الفايل ده. تمام، انتوا واخدين بالكم هنا اخر حاجه هنا مكتوبه في الفايل ده ايه؟ عشان هندخل فيه حاجه كمان دلوقتي. خلينا نكريت تاسك كمان ونقول له هنا name add text to .bash.rc file. تمام. في برضو حاجة هنا اسمها block in file. الباث بتاع الفايل ده ايه؟ هقول له جوه الروت home directory .bash.rc. اوكي، وبعدين هقول له block نقطتين، وبعدين هعمل كده والبايب دي عشان اقدر احط التكست. ناخد التكست كوبي وخلينا نعمل كده. اوكي، انا دلوقتي عايزه يقاد كل التكست ده كده مرة واحدة جوه الفايل اللي هو .bash.rc، طبعا في التو ماشينز. يعني نرن converge تاني. في هنا حاجة غلط، لازم نعمل كده. نخلي بالنا يا جماعة من السبيسز، لان هي دي اللي بتخلي الفايل ما يشتغلش. تمام. طيب تعالوا ندخل تاني كده جوه 18 مثلا ونعمل كده A، هنلاقي الفايل .bash.rc. تعالوا نعمل cat .bash.rc، هنلاقي التكست اللي احنا حطيناه اهو دلوقتي اتعمل له append جوه الفايل، ما مسحوش وكتب ده مكانه، لا اتعمل له append وحط التكست جواه. وهكذا هنلاقيه نفس الكلام في Ubuntu 20. ولو ما كانش حصل كان هيعمل ايرور مثلا هنا عند واحد منهم ويقول لك ان في واحد من دول فيلد. طيب احنا ممكن نعمل ايه تاني؟ احنا ممكن نعمل حاجات كتير جدا. طيب احنا دلوقتي عملنا كلون
وعملنا اد لتكست جوه فايل. طيب خلينا نكريت فايل مثلا، اقول له مثلا هنا name create sh فايل sh script مثلا، ده فايل. اوكي الفايل ده مكانه فين؟ مكانه هنا root me script.sh و state present. اوكي طيب هو كده هيروح يكريت فايل. طيب ممكن نعمل ايه تاني؟ خلينا نحط تكست جوه الفايل ده. احنا عايزين دلوقتي نحط، احنا دلوقتي حطينا بلوك اوف تكست جوه فايل، عايزين نحط بقى ايه؟ لاين واحد مثلا. احنا مش هنكتب بلوك، احنا ممكن نستخدم على فكره هو اللي فوق، بس في برضو ده name انه insert text into script مثلا line in file، وهقول له مكانه فين؟ مكانه root script.sh ولاين اللي انا عايز اكتبه، عايزه مثلا يكتب لي ايه جوه هنا. اوكي انا عايزه يحط ده. وطبعا دلوقتي عشان اخليه run الscript.sh ده لازم يكون الفايل ده اصلا executable، فلازم اديله permission انه يبقى executable. لو احنا عملناه كده هنكريت فايل بس الفايل مش هيبقى واخد executable، فخلينا نعمل كده برضو. خلينا نجرب عشان خاطر اوريكم ايه الفرق وايه اللي بيحصل. تمام خلينا نرن converge نشوف هو هيعمل ايه. الحاجة اللي تلاقيها تعمل فيلد جوه الكونفرج فايل، خد الكوماند وجربه جوه الماشين، يعني خش جوه الكونتينر واعمل له انستول مانيولي وشوف هيتعمل له ران ولا لا. اهو دلوقتي اتعمل فيلد مثلا، ليه؟ تعالوا نشوف ليه. اتعمل فيلد للتاسك بتاع create sh script اللي هو التاسك ده. ليه؟ مثلا هنا وغالبا عشان الباث ده مش between quotation. تعالوا نرن كده تاني. برضو انا هنا هستخدم touch command عشان خاطر ايه؟ ينزل يكريت الفايل. تمام done. تعالوا كده نخش جوه ده روتين مثلا cd root ال a هنلاقي اهو script.sh. لو عملت كده ltr هتلاقوا script.sh ده مش واخد executable permission خالص، يعني هو واخد read للجروب و others و read و write بس اليوزر. طيب خلينا بقى نعمل ايه؟ نروح نطلع كده ونروح نديله permission. احنا دخلنا ما شفناش جواه الاول التكست ولا لا. عملنا كده cd root cat script.sh جواه اهو التكست اللي احنا حطيناه اللي هو pip install dash upgrade pip. طيب خلينا نعمل كده ونقول له تاسك تاني. التاسك ده هنقول له set script.sh وهقول له Ansible built-in file. نركز في ده. تمام الفايل ده الباث بتاعه موجود جوه root
script .sh و state touch المود هو ده بقى. دلوقتي انا عايز اليوزر ياخد read و write و execute كوما جروب عايزه ياخد read و write و execute و other عايزه ياخد read و write و execute. تمام. تعالوا نعمل سيف. يلا تعال نرن كده. طيب هو كده اتعمل permission. تعالوا برضو نتأكد وندخل هنا root. بصوا كده الفايل هنا بقى لونه ايه، لونه اخضر ازاي. المرة اللي فاتت لما شفناه انا عملت كلير، المرة اللي فاتت لما شفناه ما كانش لونه اخضر كده. لو عملت ls -ltr هتلاقي اهو فايل script.sh واخد x executable في كله، واخد read write execute في كله. طيب طيب احنا عملنا كل ده لكن ما عملناش run الفايل. تعالوا نعمل run للفايل. تعالوا نعمل كده name run script.sh والكوماند اللي هيتعمل له run تعالوا نخش جوه directory او نعمل كده .sh. مش متأكد انه هيشتغل بس خلونا نجرب. تمام ما اتعملوش رن. طيب خلينا نعمل كده args ونقول له استخدم bin bash. تعالوا رن تاني برضو ما اتعملوش ليه ايرور. موديول نوت تمام. احنا لازم بدل كوماند نقول له شيل. نجرب تاني برضو ايرور. ايه الايرور؟ طيب في كوماند تاني ممكن built-in وهنكتب الكوماند مرة واحدة كده. برضو بيعمل فيلد. نوصلش دايركتوري ان هو مش تمام. طيب خلينا نعمل كده روت وكده. هي المشكلة كلها ان بيب اصلا مش نازل على الكونتينر، ودي حاجة انا كنت مش واخد بالي منها يعني. فاكيد مش هيشغل بيب. يعني انا دلوقتي حاطط له كوماند بقول له بيب انستول ابديت، هو اصلا بيب مش نازل، فهنزل ازاي الابديت بتاع بيب وبيب مش نازل؟ الفكرة اللي كنت عايز اوصلها ان انا اقدر احط تكست جوه فايل او كوماند جوه فايل واديله executable permission و اران الفايل ده. ممكن اكتب في السكريبت ده كوماندز كتيرة جدا. ممكن هنا apt install وسيت اب او install الابليكيشنز اللي انا عايزها كلها. في حاجة تانية ممكن برضو تسهل علينا شوية، الفاريبل. لو انا جيت هنا كده وعايز مثلا اختصر، بدل ما انا كل مرة بستخدم الديستنيشن او الباث بستخدم اقول له خش جوه روت. طيب انا ممكن اسمي اقول له vars و x ده مثلا. x ده عبارة عن ايه؟
x ده هو الدايركتوري اللي هو خش جوه روت كده، تمام. وهاجي مكان كل روت من دول، تمام، هعمل ايه؟ اقول له كده طبعا انا هعمل ده عليه كله كده، تمام. وهنيجي هنا نقول له هفتح تو براكتس كده، وهكتب جوه اكس واسيب سبيس. انا هاخد ده كده وهحطه مكان كل، خلينا نشيل ده الاخير. اوكي، تعالوا بقى كده نجرب تاني. ايه رأيكم نعمل destroy؟ احنا اخر حاجة لو عملنا docker ps شغالين هنعمل molecule destroy، هيروح يدستروي كل اللي احنا عملنا له create دلوقتي. وتعالوا نكريت واحد من اول وجديد. لو انا عملت docker ps مفيش containers، تعالوا نعمل molecule create كده، عمل create. تعالوا نعمل molecule converge، تمام، عمل update ونزل get وعمل كلون للريبو باستخدام الفاريبل اللي احنا حاطينها من غير ما نقعد نكتب كل مرة الباث. فانا ممكن احط هنا ازود الباث زي ما انا عايز، لو انا عايز باث طويل واحط بس كاركتر واحد. ده كان شرح بسيط ايه هو انسبل مولكيول. ويا ريت يا جماعة لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وسبسكرايب وتعملوا له شير، خلي الناس تستفيد. تقدروا تعملوا لي فولو على لينكد ان وعلى انستجرام، هتلاقوا اللينكس في الديسكريبشن. وان شاء الله قريب يكون في فيديو جديد اشرح فيه حاجة جديدة. اتمنى تكونوا استفدتوا. مع السلامة.